سلام صحاباتي، ان شاء الله تكونوا مليح، صحتكم مليحة وتكونوا لاباس عليكم ومهنيين وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. الوصفة تاع اليوم براونيز، الوصفة تجي بزاف بنينه وسهلة، واحد البنه يا شيرات ما نحكي لكمش. نروحوا للوصفه. عندي هنا في un bol عندي 250 غرام تاع شوكولا و 125 غرام تاع دهان اللي هي 3 مغارف تاع دهان. هنا الشوكولا اي نوعية بغيتي ديريها، ديري chocolat au lait، chocolat noir، هنا النوعية اللي انت تبغيها وتجيك بنينه. انا هنا درت chocolat au lait، نخليهم يذوبوا على حمام مائي. وهنا جبت ال plat اللي راح ندير فيه، درت مغرف تاع دهان، دهنت كاع ال plat ونحط فوقه ال papier cuisson باش يلصق لي. وهنايا بعد ما يذوبوليش المكونات كما كنتم تشوفوا ندخل مليح الدهان في الشوكولا ونخليها بجهة. وهنايا عندي زوج حبات تاع البيض ندير عليهم رشه تاع الملح. وهنا انا ال plat تاعي صغير درت زوج حبات بيض، اللي plat ها شوية كبير دير 3 حتى 4. زدت عليهم كاس تاع سكر ونخلط مليح مليح الخليط حتى يذوب لي السكر مليح bien comme il faut. لازم السكر يذوب، كي تذوبيه مليح تنجح معاك الوصفة. وهنا شوفوا كيفاش راح نخلط، غادي يولي الخليط كريمي. شوفوا كيفاش la texture تاعه ولا ابيض. المهم راح نزيد المكونات الاخرى. وهنا عندي مغرف تاع la vanille، تنجمي تنكيها باي منكه عندك، كاس فرينه ونص كاس تاع الكاكاو ولا 3 مغارف كاكاو. لازم تكون نوعية جيدة صح. ونزيد عليهم نص مغرف تاع خميره الحلويات ولا مغرف كبيرة تاع بيكربونات اللي عندك ديريها، ونخلطو مليح حتى يدخلوا كامل المكونات. بعد ما نخلطهم مليح نجيب الشوكولا والدهن اللي ذوبتهم، لازم يكونوا دافيين، ما ديرهمش حاميين باش ما تخسرلكش الوصفة. من الاحسن ديريهم دافيين كي تدخلي صبعك ما يحرقكش. ونزيدهم على الخليط ونخلطهم مليح مليح. وهنا زدت عليهم شوية مكسرات ونزيد لهم زوج مغارف تاع الزيت ونخلطهم مليح مليح. وهنايا تبغي ديري اي نوعية تاع مكسرات، زيدي شوكولا، زيدي زبيب، انتي وما عندك وانتي وما بغيتي. المهم بعد ما خلطت ودخلت هذيك المكسرات مليح في الخليط، نجيب ال plat وهنا نزيد ندهنه بشوية تاع دهان ونفرغ فوقه الخليط. و déjà ال four تاعي راه يحمى على 180 درجه، لازم ال four يكون حامي. وهنا كيف فرغت الخليط زدت عليه زبيب، نزيد عليه قرقاع، نزيد عليه بندق، نزيد عليه شوية لوز. واش ما عندك ديري، ما عندكش ما ديريش، خليها كيما راهي، والتزيين يبقى اختياري صح. ونديروها طيب. بعد ما طيب راح نوري لكم كيفاش راح تخرج كي طيب، راح نولي معاكم. وهنايا بعد ما طابت لي شوفوا كيفاش خرجت، راح نقطع معاكم les tranches وشوفوا كيفاش تخرج. شوفوا كيفاش خرجت دايرة، واحد البنه واحد الطراوه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، جربوها البنات هذه ان شاء الله تعجبكم، جربوها وان شاء الله ما راحش تندموا على الوصفة. الوصفة توالم بزاف الشتا، خاصة لعشاق الشوكولا، اللي تبغي شوكولا بزاف ديرها. راح ندير معها كاس تاع القهوة. ان شاء الله نتلاقوا في وصفه جديدة. تهلاو في رواحكم، bye bye.